حد ما ينجم اليوم بس ما نعرفش شنو تلغيني، تحطني انا تصويره في مهرجان ولا اي اتو نعملوا حاجة للفنانين. يا ولدي ما عندك ما تعمل، راه si احنا جرد statue ما تعملش، احنا جرد statue، جرد، كي نقول جرد parce que لازمك تعرف شنو اللي فيه statue، جرد statue ما تعملش. يا اخي بربي سمعتوا اللي فما موسيقيين باعوا الاتهم وقت الكورونا؟ يا اخي سمعتوا اللي فما technicien انتحر؟ يا اخي سمعتوا اللي ممثل خرج يبيع في الملسوقه في رمضان؟ معناتها عيب، عيب، مش خاطر احنا فنانين، عيب على تونس الكل. معناتها انت كي تحكي اليوم على الاقتصادي والسياسي والاجتماعي ما تقولش المثقفين هذوك مدرا شنو. توا نشوف هيا هانا باش نعملوا لكم عاد مهرجان، عاد شنو راهو المهرجان؟ احنا لازمك تعرف احنا مهرجاناتنا تتعمل في شهرين يا بمبك، شكون كيفنا؟ احنا مهرجاناتنا تتعمل في شهرين، اللي في العالم المهرجانات تتعمل قبل عامين، احنا في شهرين نعملوا مهرجان وبعدين اندبوا على ال programmation. Donc cette volonté elle ne vient pas نتاع، ماهيش حكاية باش تعطيني دعم ولا لا لا، loin de là. En plus le capital national وينو؟ وينهم اللي امنوا بالثقافه؟ وينو الحرب على الارهاب بالثقافه؟ وين قريونا وليداتنا، عملونا مسرح وهاكم يعلموا فيهم في مدرسه الرقاب؟ اي وينكم انتم le capital national دودو؟ في ما هو الناس الكل ولا لا؟ ما انا ما بعضنا، ما انا في فلوكه، ما انا كيفاش تغرق نغرقوا الناس الكل، ولا احنا نعرفوا نعوموا؟ ولا نحكي لكم نكتة ولا نعملوا لكم numéro، نعمل لكم سكتش وقت السفينة تبدا غارقة بينا، peut-être on attend ça de nous.